خوتي المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم خوتي غادي نوريكم كنطيب الحريره على العواد، وبقاو معايا خوتي المشاهدين. سمحوا لي ما وريتكمش في الاول كيفاش رديت الحريره، دابا انا غنوريكم كيفاش غندور الحريره. بقاو معايا خوتي المشاهدين. غادي ندير الشعرية. ماما هذا غادي ندير خوتي المشاهدين. الحريره طابت المشاهدين، هاي كما كتشوفوا طابت مزيان على العواد. هانتو كنتمنى خوتي المشاهدين تجيبكم هاد الحريره، حريره بسيطة. ايوا بقاو معايا خوتي المشاهدين. انا غادي الحريره هي طابت. كنتمنى خوتي تعجبكم الحريره اللي وجدت. دابا درت لهم الحريره باش يتعشاو. غادي كنتمنى خوتي المشاهدين، واخا الحريره شوية ما جاتش حمراء، عارفه كتجيني حمراء اليوم درت شوية مطشه ديال الحب، فيها غير مطشه اخرى وما جاش عدل كايناش. ايوا كنتمنى خوتي تعجبكم الحريره ديالي. هي واخا كتشنع ما جاتش حمراء ولكن جات زوينة كانت بنينه. وكنتمنى خوتي المشاهدين تعجبكم هاد الحريره اللي وجدت. ماما ديدي كنتمنى خوتي تعاونوا. صافي كنتمنى خوتي المشاهدين تعجبكم هاد الحريره ديالي اللي وجدت اليوم، وتعاونوا خوتي مع القناة ديالي، الله يجازيكم بالخير، وتبارطاجوا القناة ديالي. وبسلامه عليكم خوتي المشاهدين، ما تنساوش حد تجيبوا abonner. بسلامه عليكم.